الذين اذا اصابتهم مصيبة قالوا انا لله وانا اليه راجعون. وربي يوصينا بالصبر ويوصينا انا لله وانا اليه راجعون، ماشي غير في الموت، في كلش، حتى ولو خسرت في تجارة انا لله وانا اليه راجعون. معليش، الحمد لله يا ربي، خيرها في غيرها، وبشر الصابرين. ربي شحال هدر على الصابرين، شحال، الحمد لله، الله يجعلنا منهم. هذا ما الله يقدرنا، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. هذه استعينوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرين. ربي يقدرنا على هذه الحياة، ربي يقدركم كامل. على بالي بلي كاين بزاف، ماشي كاين بزاف، نتوما كاع اللي راكم تشوفوا فيا عندكم هم في القلب، عندكم غم في القلب، عندكم كرب، عندكم احتياجات في الحياة، كاع دون استثناء. قولوا الحمد لله ونشوفوا لازم نشوفوا.